ما أنت فلنا قط مثل كيف سام عليكم هذا مداري بس بعد ما قرر صايا مالته أنا طارت شوف قرار صايا مالته بس ورنا على ما بيجلت ناصم عليكم همزة جارة قرصة حنا خمارسة كاستوز من الماء بماء فيها كده وخا كاسو قيلي بحال مالتو انتي كيجان كاسو ما تشوقه نشتي إلا خلفك حسن مالتو قيل ما تهذا حي كاسو نشتي تسنح ولا ريح حسن مالتو زيادة جاجينا هنا شنقرتنا الله بسلام ثمانية بريدة ومن نجيت عمايلي مالتو ما جي بهال أجل حماتو هم صواب إلينا أنا كارينا سندرنا مالتو بس ماجي مالتو ثمانية ماجي ندحس برو يا بروح جوايا الفيدرة مالتو كاسوكركم مناسبة نشتري هذا احنا نقبرنا وما لنا هذا احنا كله زدنا بهارات مالتو بهارات الأحمر هذا احنا بنحطه في زمارنا عدنا بربرة مالتو ما جنتمات ناس نفسن مالتو قراب لي اللي بعد فرحي بعد غراب التلفون هنا جرنا كسرنا يا لما انتجنا نبغى غيرنا شيء سلو بدلت ما ينملا مالتنا أسمو أو عراي غنم سلا يا ولا حد ساعة تطريق بس لنا حد ساعة ساعة قدر نكون جن فرق ساعة ساعة مالتنا يا هم غيرنا عندنا ينانا أصور زمان حاسبنا يا ولد جماعة بس الله تعالى ما ينملا مالتنا أنا يوم ولكن مثل أنا حادثات له لكن سلامته برد السدود لبخنا أصبح ورنا نتنح يوردنا بهم حسنا ينانا ما يحمر كبر اللي ما تنشتي منتي زعصخ كل كاسو زي دجاج برود لما كاتو مايتو يوم هم زملكوا على فلحو أنا جو يبقى
دجاجنا بهلا من كعب المزح هذا وصانا ورفعنا كاتون نسوي تزري لما ما تكسر القاقات الحق تفوق ماي تمرة كاتون مالته يا ورزنا ما ينفسنا ينانا كاتو يا خزر مرة مالته يا توقفنا بو 10 دقائق كده أبو السلام مالته يا دجاجنا بهمزي طعم وبصلنا مالته نصبر روح ناخذ دجاجة كسر مقاب من كيس رز واحد عينة تكون مالته لما نيوز تقبل له هيتو ونحتو لهم معجون طماطمنا بهارات كيورا تعبر له مالته نزرز من تحر عينة تكمسة بحر لمن طعمي وانجا من تكون مالته يعني هنصير عواه له كسفرنا نرجع مالته نجي مسينا يا ورزنا بهمس مركو ودينا مالته أسرنا دجاجنا ودانتا ندفعنا مالته نصفينا مالته يا دجاجنا نصفينا يا وزي مسر رزنا له دجاجنا دس ببراي مالته يا وزات مسر رزنا كاس دجاجنا نقبرنا مالته وهمز مركو دجاجنا يا ليمون همز مركو سلطة مالته لما نيوتان خيبي من كدي تكوفي توني انتي ديمو بتانا متشوننا دي مسل وعلنا نبت لي بحرنيات تناخنا حواتي كذا ممكن مالته طبخ عين خدي طبخ يفرح النبت عمنا قليل كل ليل احنا خنتاي يصالوا على صنها